باردة مو؟ هسه انا اعلمك. اطلع برا. شوف ابني حيل اذاني، خبلني، كرهني حتى بحياتي، لا شغل ولا عمل، وقاعد وبس يكسر لي بالغراض، بدل ما يروح يشتغل لي ما يقول ابويا معوق وقاعد لي بالبيت. هسه انا اعلمه، شوف شو اسوي بيه. حسوني ابني. ها يابا. جيب لي مي يلا بسرعه. هاي جيب، حاضر. ما ادري ايش بيهم يضوجوه برا ومديون، وهسه بس لا يذبها براسي. يا رب سترك. انا شو كسرته؟ يا والله ما ادري يا والله. ولا كلب برا، انا قاعد لك تكسر خلاص. يا والله ما ادري. ولا كنت فوق ما عله علي وباقي بالبيت تاكل وتشرب براسي، النوم تكسر الغراض مو؟ يا والله بعد ما مش عندي. اطلع برا، لا تعيد يا. والله باردة، شو طلعني برا؟ باردة مو؟ هسه انا اعلمك. اطلع برا، شوف يا ويلك فيك، يلا امشي. هسه منو ملفيني؟ باردة يبا. انا صديق ابويا والبس.